الموضوع. رجل يسأل، مختصر السؤال يا شيخ أنه إذا وصلنا إلى هذه الحالة من علو الهمة، المشكلة في كيف نحافظ على علو الهمة المستمرة خلال السنة. جاء رجل إلى سفيان الثوري رحمه الله تعالى فقال: يا سفيان، لقد ابتليت بمرض قلبي فصف لي دواء. فقال سفيان: عليك بعروق الإخلاص وورق الصبر وعصير التواضع، ضع هذا كله في إناء التقوى وصب عليه ماء الخشية وأوقد عليه نار الحزن على المعصية وصفه بمصفاة المراقبة وتناوله بكف الصدق واشربه من كأس الاستغفار وتمضمض بالورع وابتعد عن الحرص والطمع تشفى من مرضك بإذن الله. هذا منهج للثبات، أسأل الله أن يرزقنا وإياكم الثبات. هذا منهج للثبات على الطاعات بهمة عالية. ثم أضيف إلى هذه الكلمات الرقراقة الجميلة، أضيف: اعلم يقينا أن الموفق من وفقه الله، وأن المخذول من خذله الله، إذ لا حول ولا قوة إلا بالله. فالأمر يحتاج منك إلى صدق في طلب العون والمدد منه. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. ذكر الإمام ابن الجوزي رحمه الله أن رجلا من أهل العلم سأل تلميذه يوما وقال: يا بني، ماذا تصنع لو مررت على غنم فنبحك كلب الغنم؟ قال: أرد الكلب ما استطعت يا سيدي. قال: فماذا تصنع يا بني لو نبحك الثانية؟ قال: أدفعه ما استطعت يا سيدي. قال: فماذا تصنع يا بني لو نبحك الثالثة؟ قال: أدفعه ما استطعت يا سيدي. قال: يا بني، هذا أمر يطول، هذا أمر يطول، لكن إن أردت النجاة والعبور فاستعن بصاحب الغنم يكف عنك كلبها، كذا إن أردت النجاة فاستعن بالله يكف عنك كيد الشيطان. نعم، أصدق في طلب العون منه. قال الرسول صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل كما في سنن الترمذي وغيره بسند حسن: يا معاذ، والله إني لأحبك. الله، خلي بالك، ده الرسول هو اللي بيقسم، مش معاذ اللي بيقول للنبي والله إني لأحبك، لا، ده الرسول اللي بيقول له والله إني لأحبك. والله إنها لمنقبة لو اجتمع بلغاء وفصحاء الأرض ليجسدوها لمعاذ ما استطاعوا. يا معاذ، والله إني لأحبك. قال: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، والله إني لأحبك. تدبر وصية محب لحبيبه. قال الحبيب لمعاذ: فلا تدعن دبر كل صلاة أن تقول اللهم أعني. أيوة، اطلب العون منه سبحانه. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ثم لا تنسى الصحبة الصالحة، صحبة الصالحين تذكرك بالله إن غفلت، يأخذ بيدك الصالح إلى الله إن ابتعدت. لذا يقول الحبيب: لا تصاحب إلا مؤمنا، ولا يأكل طعامك إلا تقي. حديث رواه أحمد والترمذي وغيرهما بسند حسن من حديث أبي سعيد. وقال كما في الصحيحين من حديث أبي موسى الأشعري: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. ثم أذكر نفسي وإياكم أيها الأفاضل بكثرة الذكر، فإن الذكر يرقق القلب. نعم، خذها من رسول الله، والحديث في الصحيحين من حديث أبي موسى الأشعري أيضا: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. فأسأل الله جل وعلا أن يحيي قلوبنا بذكره، وأن يثبتنا على الحق بمجاهدتنا في طاعته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. سائل يسأل: كيف نستطيع أن نشعر بلذة الطاعة، وما الطريقة المؤدية إلى ذلك؟ وغير تقى يأمر الناس بالتقى، طبيب يداوي الناس والطبيب عليل. نسأل الله أن يستر علينا وعليكم في الدنيا والآخرة. يعني كان من الواجب والله الذي لا إله غيره ألا يجيب على السؤال الأول والثاني إلا من توفرت لديه الأهلية علما وعملا. ولا أتوهم ورب الكعبة أني طبيب معافى قد وجب عليه أن يطبب إخوانه وأخواته، وإنما يرن في أذني الآن قول القائل: إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، فكم من زلة لي في البرايا
وأنت علي ذو فضل ومن، يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. لا يستشعر الإنسان، أنا أجيب الآن والله لا من منطلق الأهلية وإنما من منطلق الشعور بالمسؤولية، وهذا ما تقرره القاعدة الأصولية: فمن عدم الماء تيمم بالتراب. لا يستشعر الإنسان حلاوة الطاعة ولا لذة الطاعة إلا إذا كان يحمل في صدره قلبا حيا. نعم، فالقلب هو الملك أيها الأفاضل. لا تستشعر أبدا لذة الطاعة إلا بقلب حي، بل لا تنجو في الآخرة إلا بقلب حي سليم. قال تعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ما هي شروط القلب السليم؟ قال ابن القيم: لا يسلم القلب حتى يسلم من 5 أشياء: من شرك يناقض التوحيد، ومن بدعة تناقض السنة، ومن غفلة تناقض الذكر، ومن شهوة تناقض الأمر، ومن هوى يناقض الإخلاص. هذه شروط سلامة القلب. محال أن يكف بصرك عن الحرام وقلبك مريض، محال أن يكف لسانك عن الكذب والغيبة والنميمة وقلبك مريض، محال أن تكف جوارحك عن السعي إلى المعاصي وقلبك مريض، محال أن يخشع القلب وهو مريض وهو ممتلئ بالشهوات والشبهات. لابد من التخلية قبل التحلية. قد يقف الأخ في صلاته أو تقف الأخت في صلاتها ويحاول جاهدا أن يخشع، فلا تلوق حلاوة الخشوع. لماذا؟ لأن الخشوع أيها الأفاضل عمل قلبي، عمل قلبي، ولا بد أن تخلي له مكانا في القلب. القلب ممتلئ بالشهوات والشبهات، فكلما أراد الأخ أن يحشر الخشوع حشرا في القلب وقع كالإناء. إن ملأت هذا الكأس بالماء حتى سال الماء على حوافه أو جوانبه، إن أردت أن تسكب فيه أي سائل آخر لن يتحمل هذا الكوب هذا السائل، بل سيقع على الأرض. كذلك القلب انطفح بالشهوات والشبهات، وأردت أن تحشر فيه عملا من أعمال القلب سيقع على الأرض. كلما أردت سيقع على الأرض، لن يستشعر القلب حلاوته ولن يستطعم القلب لذته. ونحن ندين الله جل وعلا أن الإيمان يزيد وينقص. هذا ما كان عليه المصطفى وأصحابه. ترجم الإمام البخاري في كتاب الإيمان بابا بعنوان: الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. قال الله تعالى: هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. وقال نبينا كما في مستدرك الحاكم بسند حسن من حديث عبد الله بن عمرو: إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب، أي كما يبلى الثوب، فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. إذن الإيمان يزيد بالطاعة وينقص في المعصية، فلا بد أن تخلي القلب من الشهوات والشبهات بقدر ما في كل ما أصلت في محاضرة الليلة. نعم، فرح بالله، فر إليه، قف وقفة للمحاسبة والمساءلة، ثم جدد التوبة والإنابة، ثم حول هذا المنهج الرباني القرآني والنبوي إلى منهج حياة، إلى واقع عملي. حينئذ القرب من الله. الله أسأل أن يذيقنا وإياكم حلاوة القرب منه، إنه ولي ذلك ومولاه. جزاك الله خير. شيخنا الفاضل، معنى السؤال بما معنى المختصر أن إذا كان هذه الهمة موجودة عند أحد أفراد الأسرة، إذا كان زوجا أو زوجة أو شابا في أسرة، كيف ينقل هذا الجو إلى محيط الأسرة؟ نعم، أعظم وسيلة لنقل هذا الجو الإيماني إلى محيط الأسرة هي القدوة. القدوة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أنا أقول يا إخوة، والله تتدبروا مني هذه الكلمات وسامحوني، أقول: سر نجاح المصطفى، ما لي أراكم لا تصلون على المصطفى عليه الصلاة والسلام، سر نجاح المصطفى صلى الله عليه وسلم في أن يقيم للإسلام دولة وأن يربي جيلا قرآنيا فريدا، انتبه معي إلى الجواب، أنه استطاع بأبي هو وأمي وروحي
أن يطبع عشرات الآلاف من النسخ من المنهج القرآني والنبوي. أكرر، استطاع أن يطبع عشرات الآلاف من النسخ من المنهج القرآني والنبوي، لكن لم يطبعها صلى الله عليه وسلم بالحبر على صحائف الأوراق، وإنما طبعها على صحائف قلوب أصحابه بمداد من التقوى والهدى والنور. فانطلق هؤلاء ليحولوا هذا المنهج الرباني والنبوي إلى منهج حياة. أنا أكرر لطلابنا وإخواننا وأقول لأخوة قد يكون الحق معنا، وقد هنا للتحقيق، فقوله تعالى قد سمع الله قول التي تجادلك، فأنا أقول قد يكون الحق معنا، لكننا لا نحسن أن نشهد لهذا الحق شهادة عملية خلقية على أرض الواقع، ولا نحسن أن نشهد لهذا الحق شهادة دعوية بلاغية بتبليغ هذا الحق للآخرين بالحكمة البالغة والموعظة الحسنة والكلمة الرقيقة الرقراقة. وقد يكون الباطل مع غيرنا، لكنه يحسن أن يلبس الباطل ثوب الحق، ويحسن أن يصل بالباطل إلى حيث ينبغي أن يصل الحق، وحينئذ حتما ينزوي الحق ويضعف كأنه مغلوب، وينتفخ الباطل وينتفش كأنه غالب. وهنا يتألم أهل الحق لحقهم الذي ضعف وانزوى، وللباطل الذي انتفخ وانتفش. فنعبر عن ألمنا هذا بصورة من صورتين لا ثالث لهما: إما أن نعبر عن ألمنا هذا بصورة مكبوتة، بصورة سلبية، فنزداد هزيمة نفسية على هزيمتنا وانعزالا عن المجتمع والعالم، وإما أن نعبر عن ألمنا بصورة متشنجة منفعلة صاخبة بل دموية، وحينئذ نخسر الحق مرة أخرى بل آلاف المرات، لأن أهل الأرض حينئذ سيزدادون بغضا للحق الذي معنا وإصرارا على الباطل الذي معهم، فنخسر قضيتنا مرة بعد مرة. فالقضية يا إخوة هي قضية قدوة. كيف يتعلم الابن الصدق وهو يرى أباه يكذب؟ كيف تتعلم البنت الفضيلة وهي ترى أمها مستهترة؟ مشى الطاووس يوما باغتيال فقلد مشيته بنوه فقال على ما تختلون؟ قالوا لقد بدأت ونحن مقلدوه. يشب ناشئ الفتيان منا على ما كان قد عوده أبوه. لابد أن تحول هذا الجو الإيمانية وأن تنقله إلى البيت بالقدوة، الكلمة الطيبة، بالخلق الرفيع، بالعمل الصادق، بقيام الليل. والله يا إخوة أقسم بالله لن يستنير قلب لا يقوم صاحبه الليل أبدا، ولن يستنير وجه لا يقوم صاحبه الليل. الليل أنس المحبين وروضة المشتاقين،